خبر عاجل، نشرة إنذارية حول ارتفاع درجات الحرارة بالمغرب. إليكم التفاصيل. بلغ متوسط درجة الحرارة في العالم مستوى قياسيا جديدا للمرة الثالثة خلال أسبوع، ويحذر العلماء من أن الطقس حار بشكل غير مألوف، ومن المحتمل تجاوز الأرقام القياسية هذا الصيف. وتشهد منطقة شمال إفريقيا درجات حرارة قريبة من 50 درجة مئوية، وأجزاء من الصين تعاني من درجة حرارة أقل بقليل من 40 درجة مئوية. وتوقعت وكالة البيئة الأوروبية أن يشهد جنوب أوروبا أكثر من 60 يوما هذا الصيف تكون فيها الظروف خطرة على البشر. وأدت درجات الحرارة المرتفعة القياسية في يونيو المنصرم إلى نفوق أسماك في بريطانيا، وهددت بقاء الحشرات على قيد الحياة، حيث تتغذى على النباتات التي دبلت بسبب الحرارة. وأظهرت بيانات تسجيلات غير رسمية حللها علماء المناخ أن متوسط درجة الحرارة العالمية الخميس المنصرم وصل إلى 17 درجة مئوية، وكسر هذا الرقم القياسي رقما سجله الاثنين المنصرم وهو 17.01 درجة مئوية. ويعد التذبذب الجنوبي أقوى تذبذب في النظام المناخي في أي مكان على وجه الأرض.